بمنطقة سيدي بشر بوسط الإسكندرية تقع مقابر الأتراك خلف مقابر المسلمين المقابلة لشاطئ البحر، موقع متميز قد لا يراه المرة أو لا يعرف تاريخه المواطنون السكندريون جيدا، فهو كان أشهر المعسكرات البريطانية خلال فترة الحرب العالمية الأول. تحمي المقبرة بوابة حديدية كبرى دخلها فيناء به نصب تذكاري مدون عليه أسماء الجنود والضباط اللذين قتلوا أثناء فترة الحرب العالمية لأولى وقت الاحتلال البريطاني لمصر. ورجع تاريخ المقبرة الجماعية أثناء الحرب العالمية لأولي التي استمرت حتى عام 1918 وسببت في خسائر عديدة ووصل عدد القتلى إلى 10 ملايين مواطن وجندي. وفي تلك الفترة أقامت القوات البريطانية معسكرا للأسرى بمدينة الإسكندرية تحديدا في منطقة سيدي بشر شرق الإسكندرية، وأسرت 1315 جنديا وضابطا من القوات العثمانية خلال معركة شنت على حدود سيناء وفلسطين. وفي عام 1920 وبداية النزاع بين تراكي وإنجلترا تم قتل الجنود بالأسمد خلال معسكر بمدينة الإسكندرية، وتم تفي الواقعة ولم يعرف حتى الآن عن السبب الحقيقي لموت الأسرى، بسواء كان بالأسم أو سوء المعاملة بخلال معسكر.